السلام عليكم ورحمة الله. متتبعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير في احسن حال. اجيو نوجدوا مع بعضياتنا هاد البطيبيطات هادو اللي كيجيو لذاذين وحشوه كتوجد دغيا وكيجيو مقرملين ولذاذ وينفعوكم في هاد الايام هادي. الناس كتصوم، ينفعوا للسحور ولا الفطور ولا. غادي نوجدوا مع بعضياتنا هاد البطيبيطات هادو اللي طيبتهم في آلة البانيني وهادو اللي طيبت في المقله. ودابا غادي ندوزو المقادير على بركة الله. بسم الله على بركة الله. هنايا عندي دقيق الفرينة اللي غربلته، وهنا عندي دقيق القمح الكامل غربلته، حيت لي ديك النخاله الغليظة. صافي غادي نخلطهم مع بعضياتهم. انا الصراحة درت بلا عبار، يعني ميزان شي زلافه ونص هكاك ديال الدقيق الابيض وزلافه ديال الفينو. وهنا درت مليحة، معلقه ديال الملحة. دابا غادي ندير الخميره، معلقه كبيرة ديال الخميره. كما شفتوا دابا راه الجو بارد، غادي ندير واحد المعلقة ديال العسل. صافي ونعجن العجينة بالماء دافي. ذوبوا ديك الخميره مزيان. نجمع العجينة ونرجع معاكم. غادي هاد العجينة راه كندلكوه مزيان مزيان حتى تولي تطرطق معانا. تبغي تدليك العجينة ديال البطبوط، كتبغي تدليك وديال الخبز، ماشي بحال ديال المسمن نديروه في البلاستيك ونخليوها تدلك راسها براسها. نديرها وندلكها مزيان مزيان. صافي كنبقى ندلكها هكا حتى تشرب ليا المية كاملة وتدلك مزيان. وصافي كيما شفتوا معايا راه تخدمات مزيان تبارك الله. ها نتوما راه بدات ترطبه. دابا غادي نغطيها ونخليها ترتاح شوية وندوز نصايب الحشوه. وفي الحشوه راه عندي واحد البصله كبيرة هنايا، واحد البصيله خضاريه والفلفله، واحد جوج فصوص ديال الثومه حكيتهم. صافي وغادي ندير الزيت الرومية. ونخلط كلشي مع بعضياته. نخليهم حتى تطلق ليا ديك الفلفله حيت كانت عندي في المجمد. غادي ندير مليحة باش تشحر فيها عندي هاد البصيله، شوية البزار، بقية التوابل حتى الاخر. غادي نغطي عليها ونخليها طيب مزيان. دابا غندير شوية الكفتة نوقع حتى هي جامدة، نخليها حتى تسخن شوية. صافي الكفتة ديالي راهي طلقات. ندير معاه شوية سكينجبير، شوية التحميره، والكمون، شوية القزبر مدقوق، صافي. ونخلط مزيان. ريحه الكفتة طالعه على المسينات. حتى الاخر نزيدو شوية الربيع، نخليها طيب شوية. صافي انا نزيد شوية الربيع، نقطعو غير بحال هكا. ونطفي عليها، غنشفها هي من البلون، نطفي عليها ونحطها حدا الشرجم تبرد. ونرجعو للعجينه، راه هي خمرات. دابا باش نشكلها كويرات صغيورين. ندير شوية الدقيق، ندير كويرات صغيورين. هكا صافي، ونكورهم كاملين ونرجع معكم. صافي بعد ما كملتهم كاملين ندوز باش نعمرهم. دابا غادي نبدا نعمرهم، كنحاول نقرص ليها غير الجنيبات مزيان، واخا تلصق ما ندير لها طحين لا والو من الداخل. الجنيبات مزيان نوسعوهم. صافي وندير العمارة. ونبدا نجمع الجنيبات. نجمع ونقرص صافي حتى كتجمع ليا كاملة. ونعاد نقادها. صافي انا نخليها بحال هكا، ما نقرصها ما والو. ونصيب واحد اخر. نخليها من الوسط غليظة باش ما تخرجش ليا الحشوه ملي طيب ولا ملي. صافي نبقى بحال هكا حتى نكملهم كاملين. صافي نغطي عليهم ونخليهم يخمروا شوية المرة الثانية، وندوز باش نطيبهم. دابا صافي راه شعلت البانيني تسخن، سخنات مزيان. دابا غادي ندوز ندير البطيبيطه ديالي يطيبوا. بسم الله. نرش شوية الزيت باش يتحمروا ليا مزيان. خلي شوية اتساع يتنفخوا. غادي ندير 4 مرة واحدة. بسم الله. مديوش على هاد النقاطي، هذا راه ال vernis، نهار اللي جا السيد يفيرني ليا البلاكارات ديال الكوزينة، بانيني كانت محطوطة في الارض حتى هي رشها. صحاب ليكم واش شي حاجة شي دسام ولا شي حاجة، لا راه ال vernis هذا. كما شفتوا هما بداو كيطيبوا، بداو كيتحمروا، نزيدهم مازال نسد عليهم. وها هما اللي درت ديال المقله، هما كاينين كيتحمروا. بقات هاد الوحيدة هي الاخرى، هي كطيب. وهذا هو الشكل النهائي ديال البطيبيطات ديالي، هادو اللي طابوا في البانيني دغيا الزربه كيوجدوا، وهادو اللي طيبت في المقله. انا قسمتهم 5 5 بلا ما نقصد، جاوني 5 5، 5 في البانيني و5 في المقله. ايوا هكا كيجي الشكل ديالهم. ايوا هنا نخليكم ونقول لكم بسلام عليكم، وما تنساونيش من الاشتراك ديالكم في القناة، الله يجازيكم بالخير، وخليوا لي واحد like الله يرحم الوالدين. والسلام عليكم، تهلاو ليا في راسكم.